السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله مشاهدينا الكرام متتبعي قناة مومن تيفي. اليوم غادي نستضيفوا الصيدلانية والخبيرة في التغذية أستاذة ماجدة اللي غادي تحدث لنا على السرطان والتغذية. ما علاقة السرطان بالتغذية؟ واش هناك تغذية غير صحية واللي يمكن لها تقدر لنا السرطان؟ شنو هي التغذية اللي هي مفيدة اللي نحدوا من السرطان؟ كل هذا غادي نعرفوه الآن مع الأستاذة ماجدة. أهلا وسهلا ومرحبا بك معنا. مرحبا سي شاطر، شكرا على الاستضافة. طبعا الحال كما أشرت قبل قليل، شنو هي الأشياء اللي ممكن نعرفوا على السرطان؟ كنسمع أن بزاف الناس كيقولوا لا راه وراثي. شنو هي النسبة ديال الوراثة باش نتصابوا بالسرطان والعوامل؟ نبغي نوضح أنه الوراثة راه كتشكل غير 5 حتى ل 10% في النسبة ديال السرطان. لونفيرونمون يعني نمط العيش، يعني التغذية كتشكل 90 حتى ل 95% في النسبة ديال السرطان. وفي هاد 90 حتى ل 95% التغذية كتشكل 35% في النسبة ديال السرطان. الناس كلهم تيعرفوا ان التدخين من اسباب ديال السرطان. باش نديروا اون كومباريزون، التدخين كيتسبب في 25 حتى 30% ديال النسبه ديال السرطان، الوغ كو التغذيه كتشكل 35%. يعني كاين بزاف د الحوايج نقدروا نصلحوهم باش نتفاداو السرطان. ان الوراثه هي السبب الاول في السرطان غير صحيح؟ لا، غير صحيحه. وقبل ما نبداو في الاسباب والعوامل والتغذيه وداك الشيء، بغيت نوضح واحد 3 د النقاط. جوستومون النقطه الاولى كترتبط بهذا المشكل ديال الاعتقاد ان الوراثه هي السبب. بيان سور كاينه وهي السبب، وكاين بزاف ديال السرطانات اللي وراثيه، ولكن عندنا واحد الحاجه سيتادير ملي كنقولوا وراثيه يعني جينيتيك، يعني داك الوراثه عندنا في واحد لي جين اللي كيكونوا عندنا في واحد الحمض نووي داك في الADN. ولكن عندنا واحد الحاجه اللي سميتها ليبيجينيتيك، يعني لونفيرونمون اللي داير بهذوك لي جين. وداك لونفيرونمون هو اللي تيخلي داك لو جين اما يسكسبريم تيبان وكيعطينا السرطان، واما تيبقى ناعس دورمون انو سكسبريم با. وهنا تنقدوا نتدخلوا ونحسنوا داك نمط العيش والانفيرونمون اللي داير بلا جينيتيك ديالنا باش ما نوصلوش للسرطان والورم. هذه نقطة أولى كنوضحها. دونك كاين بزاف د الحوايج اللي نقدروا نتدخلوا فيهم نتحكموا فيهم، واخا تكون عندنا نكونوا بورتور دو جين اللي فيهم داك لو ريسك ديال السرطان، نقدروا نتفاداو السرطان. النقطة الثانية هو أن السرطان ما تيجيش ما بين يوم وليلة. السرطان هو نتيجه ديال تراكمات ديال سنين طويله اللي تنقدروا نتدخلوا فيهم ونتفاداو داك التراكمات ديال الالتهاب، تراكمات ديال لي غادي كولي، تراكمات ديال حنا نشوفوا العوامل والاسباب وداك الشيء على مراحل كثيره. كاين بزاف ديال لي زيبيزود، وفي شاك ايبيزود تنقدروا نتدخلوا ونتفاداو الوصول الى الورم. النقطه الثالثه هو اننا جميع الناس كلنا كنديروا خلايا سرطانيه وماشي كلشي كيوصل للورم. يعني اننا الا كانت المناعه ديالنا مزيانه، الا كان النوم ديالنا مزيان، الا ما كانوش عندنا لي كارونس، الا ما كانش عندنا دي ستريس كرونيك، الا ما كانوش عندنا دي انفيكسيون كرونيك، الا ما كانش عندنا واحد الالتهاب صامت، وكان داك الوظائف ديال الاصلاح وديال المناعه خدامين مزيان، وكيدير المناعه دي طاقه، اون بون انرجي، يعني الخلايا تيخدموا مزيان وتيحولوا الاكل ديالنا تيحولوه لطاقه. راه تنقدروا نصلحوا داك الخلايا السرطانيه والجسم كيحاربها وتيقتلها وما تنوصلوش للورم. اذا هنا فهمنا الان المساله الوراثيه
الان هذه العوامل الخارجيه كيفاش يمكن الانسان يتعامل معها مجد؟ باش نفهموا كيفاش نتعاونوا شنو هما الاسباب وكيفاش نتعاملوا معها. خصنا نفهموا ان السرطان كيتكون على مراحل، بزاف ديال لي زيبيزود، بزاف ديال المراحل، وفي كل مرحله تنقدروا نتفاداو بزاف ديال الاسباب اللي تيقدروا تسببوا لنا في داك السرطان، وداك المرحله كدوز لمرحله اخرى عاوتاني اخطر واللي كتعطي في النهايه الغرام. غادي نبداو كيفاش شنو هما العوامل والاسباب اللي كتجعل اننا يبداو عندنا الخلايا السرطانيه كيتصنعوا في الجسم. تتسمى واحد لا فاز دينيسياسيون، عاد كيبداو كيبانوا الخلايا السرطانيه. هنا كاين بزاف ديال الاسباب والعوامل اللي تنقدروا نتحكموا فيهم. كيفاش كتبدا هاد الخلايا اللي كنسميوها مجنونه، دي سيلول ديجونتي، دي سيلول اللي كتوالد بلا مكباح وكتوالد بطريقه مجنونه، هو انه كيوقع واحد الضرر في الحمض النووي، يعني في لادين. هنا كيف هضرنا على لي جين ديال ليغيديتي وداك الشيء، عندنا وداك الحمض النووي هو واحد لانفورماتيك ديالنا ديال لو كور اللي كيتحكم في الوظائف كامله ديال الجسم ديالنا. اذا هي كتشبه داك الكاسيطه اللي اي هو واحد الشريط بحال ان روبون، ولا بحال داك السينتا ديال الكاسيطه اللي كانت عندنا زمان، اللي فيها المعلومات كامله ديالنا ديال الجسم وديال الوظائف ديالنا وديال كل انسان كيفاش كيختلف على انسان اخر، فيها لانفورماسيون ديالنا كلها. الاضرار اللي غنهضروا عليها مالوغوزمون تيوقعوا داك الاضرار، داك التلف تيقيس داك الشريط على حسب البلاصه فين قاس، فين تقطع داك لو روبون ولا وقعت له ديك لا ليزيون. تيوقع ضرر في شي وظيفه في الجسم، وملي تيوقع داك الضرر تيوقع في واحد لانتيربتور اللي كنسميوه بحال واحد المحفز. عندنا واحد لانتيربتور اون اوف، واحد داك اون اللي كنسميوه اونكوجين هو اللي تيخلي الخلايا تولد. وفي الحاله الطبيعيه راحنا محتاجين التوالد ديال الخلايا لتجدد الانسجه، بزاف د الوظائف، المناعه، لا سيكاتريزاسيون، بزاف ديال المسائل. ملي تيوقع الضرر في هذا الانتربتور اون اوف وسورتو في داك لونتي اونكوجين، يعني داك لو اوف اللي كيضفي التوالد، اللي تيقول صافي راه التوالد درناه ما بقيناش محتاجينه، درنا لا سيكاتريزاسيون ولا درنا تجدد ديال داك النسيج ديال داك لو تيسو، صافي خصنا اون دوا ستوبي. ملي تيوقع الضرر في داك البلاصه ديال داك لو روبون، وداك لا ليزيون ما كتصلحش الا كانوا عندنا الانظمه ديال الاصلاح ما خداماش مزيان، ومالوغوزمون حتى هي كاينه في داك لو روبون. دونك الا تقاسوا الضرر تقاس عاوتاني في ديك البلاصه ديال الاصلاح اللي كتصلح لنا داك الاضرار اللي كتكون عندنا، اللي كتجيب بزاف العوامل، تما تيوقع المشكل. باش كيكون هذا الضرر، هذا الضرر كيوقع بزاف ديال العوامل اللي كاين اللي كنتحكموا فيها وكاين اللي ما كنتحكموش فيها. لا بوليسيون راها خصها حلقات وكثيره، كاين اللي مسؤول عليها الجميع. كاين لا بوليسيون اللي حنا ما نقدروش نتحكموا فيها، بحال لوزون، بحال لي ديشي اندستريال، بحال لي بيستيسيد، بحال لي بارتيكول دو ديزل. والحمد لله راه لي غوفرنمون قطعوا اشواط كبيره في هذا الشيء، ولكن مازال لو شومان طويل بزاف، الطريق طويله بزاف. ولكن كاين واحد لا بوليسيون اللي نقدروا نتحكموا فيها، اللي كنديروها في المطبخ ديالنا واللي مرتبطه بالتغذيه. الا كنعرفوا ان هادشي كلشي تيعرفوا بان التدخين كيدير لنا واحد دي مليون دو مليار دو راديكو ليبر اللي كيديروا لنا الضرر في هذا الحمض النووي في هذا الادين، واسكورتي هاد لي راديكو ليبر اسكورتي بواحد 4700 توكسيك. الا قلت لك ان داك لا بوليسيون اللي كتخرج من المطبخ، داك واحد البنزوبيرين بحال دابا ديال لا فومي ديال لي غريس برولي ديال اللحوم ديال البواسون، اللي اونكور بلوز اغريسيف وكضر لنا لا دي ان ديالنا اكثر من لا سيجاريت. تو ايماجين اللي كتكون داك لي فومي داك البنزوبيرين اللي اونكور بلوز اغريسيف كو لو تابا.
كاين واحد الماده اخرى ديال لا فريتور ديال الزيوت ديال لي فريتور سميتها لاكروليين. داك ملي كنشمو داك الريحه ديال الزيت كتحرق، هي داك لودور اكر من تما جايه لاكروليين. هذاك حتى هي كدير ضرر كبير. كاين واحد لاكريلاميد اللي كيجي من الحرق ديال لي بروتيين ومن الحرق ديال لي سكر ديال لاميدون، بحال الخبز محروق، بحال داك لي فينوازري، بحال لا كاراميليزاسيون، بحال اللحم محروق. دونك هادشي كله شي حوايج اللي نديروهم وكنعاودوهم وتدير تراكمات في الجسم ديالنا، وتيجينا داكشي لذيذ وزوين. ما كنقولش الناس يوقفوا الماكله كلها ويوقفوا داكشي وياكل هذا، غير تنهضر على الدوام، على لو كوتيديان. خصنا نتفادوا فيه هذه المسائل اللي كنبقاو نشموها وكناكلوها طول لي جور واللي كتسبب لنا في ضرر كبير. اذا حنا عرفنا انه يمكن ان الانسان يتجنبهم حتى هو، واللي ممكن انه يعطيو واحد الضرر من هذا الجسم ديالو. كاين من الاسباب الخارجيه اوسي من غير التلوث اللي مالوغوزمون كاين في الماء وفي الهواء وفي الاكل مي كاين اون بارتي اللي نقدروا نتفاداو، ديك لا بارتي راه تقدر تحيد لنا ان غران بورسونتاج ديال لو ريسك دو كونسير. كاين افراط في التعرض لاشعه الشمس لي يو في بي. نقول الافراط لان كاين اوقات اللي كيمكن لنا باش نسمعوا بيان سور لا فيتامين دي، الاشعه الشمس مزيانه عندها الفوائد، ولكن الافراط في التعرض لاشعه الشمس تيقدر يدير هذا الضرر في الادي ان ديالنا، في الحمض النووي. لي سكانير، لي راديو، لي تليفون بورتابل، بيان سور هادشي كله كيدير ضرر في الادي ان. وكاين اسباب داخليه اللي حتى هي كنقدروا نتحكموا فيها. هو داك النفايات، داك لي ديشي اللي تيكونوا من بعد الاشتغال ديال الخلايا فاش كياخذوا الاكل اللي كناكلوا لي كالوري تيحولوهم للطاقه. فاش كيكونوا كيخدموا عندهم واحد النفايات اللي كيتسموا داك لي غاديكو ليفر، هما واحد الجزئيات بحال واحد الجزئيات هيبر اكتيف انستابل ديال الاكسجين مع الهيدروجين اللي كيقدروا كياتاك لا سيلول وكياتاك لا دي ان ديال لا سيلول وتيديروا الضرر. وباش نتفاداو هاد النفايات حتى هي غادي نمثلها لكم. هاد لي ميتوكوندري اللي عندنا في الخلايا اللي كيصنعوا لنا الطاقه، اللي كيحولوا لنا الاكل لي كالوري اللي كناكلوا الانرجي الاي تي بي اللي هي الطاقه اللي كتستخدم باش كنديروا الوظائف ديال الجسم كاملين. هادو بحال دي شوديير، الا كانت لا شوديير بيان اونتروتوني كنعطيوها لو بون كاربورون ومقابلينها مزيان ما كيكونوش لي ديشي بزاف. الا كانت شي شوديير قديمه وما كنعطيوهاش شي موفيز كاليتي دو كاربورون وما كتخدمش مزيان، راه بيان سور كدير الدخان وكدير لي ديشي وكدير الوسخ بزاف. هذوك لي غاديكو ليبر هما داك النفايات اللي كيخرجوا من هاد لي شوديير. وباش نحسنوا لا كاليتي د هاد الميتوكوندري اللي عندنا في الخلايا اللي هما هاد لي شوديير اللي هضرنا عليهم بالاكتيفيتي فيزيك، ما تكونش لا كارونس المغنيسيوم، خصنا يكون عندنا القدر الكافي د المغنيسيوم والقدر الكافي د لي فيتامين بي اللي كيمكنونا من هذه العمليه ديال صناعه الطاقه. ما خصو يكون لا فاتيك كرونيك، كنشوفوا راسنا عيانين بزاف، خصنا نشوفوا الحل، خصنا نشوفوا واش كاينه اون كارونس، واش ما كنعسوش مزيان، واش منين جايه هاد لا فاتيك كرونيك. حيت داك لا فاتيك كرونيك تتقل لنا من لي ميتوكوندري وكتخسر داك الاشتغال ديالهم. لو ستريس كرونيك حتى هو راه مشكل كبير. دونك هادو مسائل اللي كنتحكموا فيهم وخصنا نردوا لهم البال، وما خصش يكون داك التراكم اللي هضرنا عليه ودي زعما دي فاتيك كرونيك بزاف ولا ان ستريس كرونيك بزاف. خصنا نشوفوا له الحل اسي رابيدمون. حاجه اخرى هما لي زانفيكسيون. لي زانفيكسيون كرونيك اوسي من الاسباب ديال لي كونسير، وكاينين واحد 3 ديال لي زيكزامبل مهمين بزاف. هما ليكزامبل ديال هيليكوباكتير بيلوري اللي كتكون واحد لا بكتيريا تتكون في الاستوما واللي صعيبه باش نحاربوها. هو ليباتيت كرونيك، ليباتيت بي اس سي،
هو واحد البابيوما فيروس اللي كيدير لنا لو كونسير ديال الكول ديال لوتيروس. شنو كيوقع فاش تكون هاد لانفيكسيون كرونيك؟ لي غلوبول بلون كيجيو باش يحاربوا هاد لانفيكسيون يديروا واحد المواد كنسميوها واحد المواد مضره، دي سبستانس كوروزيف اللي هي تو سامبلومون لو جافيل. الجسم ديالنا راه كيصنع لو جافيل وكيصنع لوكسيجين قبل ما تصنعهم لاندستري، و داك لي غلوبول بلون ديفيرس داك لو جافيل وداك لوكسيجيني على لو فيروس ولا على لا بكتيري ولا لا الا كانت اليرجي ولا على داك لو كور اترونجي اللي يكون في الجسم. وداك الا بقاو هاد المواد المده طويله كيجيو لي غلوبول بلون تيطلقوا لنا داك لو جافيل وهاد المواد هاد لي سبستانس كوروزيف في داك لي تيسو في داك الانسجه في داك الاورغان، مع المده تيوصل الضرر، توصل لا ليزيون لا دي ان وتيوقعوا لنا دي ميوتاسيون. دونك خصنا ولا بد الا كانت انفيكسيون نديروا لها بريزون شارج كوريكت ونداويوها. وفي هادشي في هاد لو فولي كامل اللي قلت ديال الاسباب الداخليه ديال هاد لي غاديكو ليبر، هاد النفايات ديال الخلايا وهادشي، التغذيه كتلعب دور كبير، لان هاد المواد هاد لي غاديكو ليبر هاد لي سبستانس كوروزيف اللي قلنا عليهم تيديروا بحال واحد غادي نمثلوا لك بالصدى بحال ان ميتال مصدي، وما تيدير داك لا كوروزيون هي كيصديو لنا لي سيلول وكتوصل داك الصدى لا دي ان. باش غنحاربوه بالتغذيه خص تكون واحد التغذيه غنيه بلي زونتي اوكسيدون المضادين للاكسده، يعني اون ابوندونس فيجيتال، يعني بزاف ديال لي فيجيتو، لان لي زونتي اوكسيدون ملي كيجيونا من لي فيجيتو. بيان سور سنقدروا نديروهم ككومبليمون اليمونتير، ولكن الاساس هو تكون اون اليمونطاسيون ايكيليبري اي تري تري ريش اون فيجيتو اللي فيهم لي زونتي اوكسيدون، وواحد المواد اوسي دي فيجيتو اللي غنيين بواحد الماده سميتها البوليفينول اللي كتنقي لنا داك الالتهاب باش ما تيكونش داك التراكم ديال الالتهابات وديال الاكسيداسيون في الجسم. اذا حنا باش نعرفوا حنا هذا الشيء هذا لابد من ناخذوا استشاريين بحالكم لاله ماجده، لانه بوحدنا ما يمكنش نعرفوا، واخا يمكن كاين الانترنت نمشيو لكن الانسان يمكن ياخذ شي معلومه خاطئه. يعني كيفاش حنا نكونوا عارفين هذه المسائل؟ بيان سور خص الاستشاره مع الطبيب. بيان سور الا شاف الواحد فيه اون فاتيغ كرونيك ولا ان غران ستريس ولا ما كينعش مزيان، خصو يستشر مع الطبيب ديالو، خصو يدير اون بريز دو سون. داك لو ريسك دي كارونس اللي هضرنا فيه ديال النقص ديال لي نوتريمون، ولا بد كيدير اون بريز دو سون باش تيشوف شنو عنده في الجسم ديالو. وحتى ملي كنوصلوا للسرطان والورم وغادي نهضروا على لي ريكومونداسيون شنو خص الواحد يدير، ولا بدا حتى داك الاستشاره مع الاخصائي ديال التغذيه، وتتكون مع لا كولابوراسيون مع لونكولوج باش وتيكون ان اكور ما بيناتهم باش كيكون التتبع ديال داك الحاله بطريقه مزيانه واللي كتعطي النتيجه. غادي ندوزو لمرحله اخرى، هي راه هضرنا على الانيسياسيون، يعني كيفاش كيتصنعوا الخلايا السرطانيه، ولحد الان مازال ما كاينش مشكل كبير، لان الجسم فيه واحد الانظمه كثيره ديال الاصلاح ديال هذه المشاكل ديال الخلايا السرطانيه، فيها دي باترويور ولا دي جوندارم اللي كيدوروا كيشوفوا كيف كيصيبوا كيبانوا لهم لي بكتيري ولا لو كور اترونجي ولا لو فيروس، كتبان لهم حتى الخلايا السرطانيه بان راه خلايا ماشي طبيعيه، وتيجبدوا عندهم الاسلحه بزاف باش كيقتلوا داك الخلايا السرطانيه ولا كيتسببوا لها في الانتحار ولا تيحاربوها. من هذه الانظمه هو كاين النظام ديال المناعه، كاين واحد الانظمه اخرين حنا نهضروا عليهم. المشكل كيوقع هو فاش تيكون الضرر ديك لا ليزيون في الادين في الحمض النووي كتقيس داك البلاصه ديال الروبون اللي هضرنا عليه اللي كتحكم في هذا النظام ديال الاصلاح، ولا فاش كتكون عندنا المناعه ناقصه عاوتاني اونكور اون فوا بدي كارونس ولا بون فاتيغ كرونيك العياء ولا بان غران ستريس، تما الجسم ما كيصلحش داك الخلل اللي واقع وما كيتخلصش من داك الخلايا السرطانيه وكيجعلها باش تزيد توالد وكتزيد توصل للورم. غنعطيك ان اكزامبل ديال لي كارونس كيفاش كيتسببوا لنا في السرطان.
هضرنا بعدا على فاتيك. دونك المغنيسيوم شي حاجه مهمه باش داك الاكل اللي كليناه تيرجع انرجي، والانرجي ضروريه لي سيستيم دو ديتوكسيفيكاسيون اللي تينقيو لنا جسم السموم، لي سيستيم انتي انفلاماتوار، لي سيستيم دو ريباراسيون، لي سيستيم دو ديفونس اللي هو نظام المناعه. دونك المغنيسيوم مهم بزاف، لي فيتامين بي مهمين بزاف، واحد لو زنك مهم بزاف باسكو غنعطي واحد ليكزومبل. عندنا واحد لا بروتين سميتها لا بروتين بي 53 اللي هي اون بروتين ا زنك، واللي هي اللي ديتكت كتحس بالخلايا السرطانيه، وكتعطي لو سينيال لو سيستيم ديمونيتي لنظام المناعه باش كيجي وكيدير لنا واحد لابوبتوز، يعني كيدير لنا كيتسبب لنا في واحد الانتحار ديال هاد الخلايا السرطانيه. لو زانك عندنا مشكل ديالو في الامتصاص، سورتو مع لاج كينقص بزاف الامتصاص ديالو، لابسوربسيون ديالو. و اون جينيرال في لا بوبولاسيون كاين دي غراند كارونس ديال لو زانك. دونك هاد لا بروتين ما كتخدمش مزيان، وما ديتيكتناش، ما انه ديتيكت با داك لي سيلول كونسيروز، وما كتعطيش السينيال لداك لي ناتوريل كيلرز، واحد الخلايا القاتله اللي كتجي باش كتقتل لنا داك لي سيلول كونسيروز ولا كتسبب لهم في الانتحار. يعني الجسم راه فيه لي لانفوسيت اللي كيجيو كيقتلوا لنا الخلايا، فيه لي ناتوريل كيلرز، فيه هاد كيكون على شكل حرب في الجسم. غير خصنا نعطيوها الطاقه الكافيه ونعطيوها لي نوتريمون اسونسيال باش كدير هاد الحرب. هاد الجيش عندوه اسلحه وكنحافظوا عليه. من الحوايج اللي كينقصوا لنا اوسي زنك، هذا اكزومبل اخر ديال لا بوليسيون، هما لي ميتو لوغ بحال الميركور، بحال الكادميوم، بحال لو بلون. وهادو هما مشكل ديال لا بوليسيون، وتيكونوا في لا ناتور، تيكونوا في البحار، كيكونوا في الاكل اللي كناكلو. وباش عاوتاني اونكور اون فوا نتخلصوا من هاد لي ميتولوغ كنرجعوا لي زونتي اوكسيدون. يعني اكل خصو يكون غني بلي زونتي اوكسيدون، سورتو هاد لي ميتولوغ. كاين لو سيلينيوم اللي مهم بزاف لان الكيلات هاد لي ميتولوغ وتيجعل الجسم يتخلص منهم. دونك دائما كنرجعوا للتغذيه اللي كتعطينا الوسائل باش الجسم تيحارب que ce soit des infections ou là des cellules cancéreuses. من هاد الفيتامين واش كاين شي حوايج اخرين اللي ممكن انهم حتى هما نضيفوهم لتقويه المناعه؟ الاكل ديالنا كله اللي تناكلو، التغذيه فيها لي زيليمون لي نوتريمون كلهم اللي فيها عندهم دور مهم في الجسم ديالنا. من لي زيكزامبل الاخرين اللي غادي نعطيك في بيسكو تنهضروا على السرطان، هو واحد جوج ديال لي فيتامين مهمين بزاف في محاربه السرطان، هما لا فيتامين بي 9 ولا فيتامين بي 12 اللي كيشاركوا لنا. ما ندخلوش في لي ديتاي، مي كيديروا واحد لا ميتيلاسيون. هاد لا ميتيلاسيون هي بحال واحد الغطاء، بحال واحد الكابوشون تيغطي لنا لي جين، وتيخلي لي جين اما يسكسبريم فاش كنحتاجوهم، ولا تيبقاو مغطيين بحال ناعسين حمايه. بحال كيف هضرنا على ليريديتي، على الكونسير الا كان وراثي. الا كان دوك لي جين ناعسين يعني مغطيين، راه انو سيكسبريم با. بحال نعطيك اكزومبل اخر، الا كنا في الكبد، لان حنايا الخلايا كاملين عندهم لانفورماسيون ديالنا كامله، يعني عندها فيها لانفورماسيون ديال الوظائف ديال الكلى، ديال القلب، ديال لي زورغان كاملين. مي فاش نكونوا في الكبد، لي جين اللي مكلفين بالكلى واللي مكلفين بالقلب واللي مكلفين بلاغات واللي مكلفين بلو موسكل تيكونوا ناعسين او نيفو ديال الكبد. باش ناعسين بهاد لا ميتيلاسيون، بهاد لا فيتامين بي 9 ولا فيتامين بي 12 اللي كيديروا لنا كيساهموا في صناعه هذا الغطاء اللي كينعس لنا لي جين، وتيخلي لنا غير لي جين اللي مكلفه بالوظائف الكبد هي اللي كتخدم. لا ميم شوز فاش نكونوا في الكلى، لي جين اللي مكلفين لنا بالوظائف الكبد تيكونوا ناعسين. المشكل تيوقع فاش ما تكونش هاد لا ميتيلاسيون، يعني منها من المشاكل اللي كتوقع بلا كارونس ديال لا فيتامين بي 9 و بي 12
هو هاد دي جين ديال الكلى سيكسبريم في الكبد ولا دي جين الكبد سيكسبريم في المسكل ولا دونك هاد لي سيلول ما تيبقاوش تيبداو يديروا وظائف اللي ما خصهاش تكون في داك الاورغان وكيف كترجع خلايا مجنونه فوالا وكتبقى دير دي رول اللي ماشي ديالها. دونك هاد لي فيتامين بي 9 اي بي 12 مهمين بزاف ولكن بالقدر الكافي ما خصش يكون ليكسي ديالهم بلا ما ندخل في لي ديتاي حيت حتى ليكسي ديالهم تيكون مضر في هاد ليكيليبر التوازن ما بين لونكوجين اللي كيعطينا التوالد ولونتي اونكوجين اللي كيعطينا اللي كيطفي لنا التوالد داك الانتربتور اون اي اوف. لا تيكونوا في الاكل حنا راه نقدروا نعطيو كيكونوا في الاكل اللي عنده بيان سور اللي عنده لي كارونس اللي عنده لي كارونس كنعطيوه مكمل غذائي ديال لا فيتامين بي 9 راه معروف لاسيد فوليك ولا كنعطيو لا فيتامين بي 12 مع واحد الفاكتور انترانسيك هادشي كله بيان سور تنديروا توجور لا بريز دو سون وكنشوفوا شنو كاين في الجسم ديال الانسان عاد كنبقاو نعطيو لي كومبليمون كنعطيو داكشي. واحد ليكزامبل اخر بلوس سولتيني على شنو هما الفيتامينات ولا لي نوتريمون اللي كيقدروا يتسببوا في السرطان والنقص ديالهم. واحد لا فيتامين اللي كنعرفوها بزاف هي لا فيتامين دي اللي كنعرفوا لو رول ديالها في لابسوربسيون دو كالسيوم في او نيفو دي زو داكشي ولكن عندها دور مهم هي واحد لي كاروتينويد هما ديال واحد لا فامي ديال لا فيتامين ا هما اللي كاينين في البيتا كاروتين اللي كيعطي داك اللون اورانج الليموني لا كاروت هما ليكوبين اللي كيعطي اللون الحمر الفلفله الحمراء والمطيشه هما لاستاكزانتين اللي كتعطي اللون الصفر الفلفله الصفراء يعني مجموعه ديال هاد لي كاروتينويد مع لا فيتامين دي تيلعبوا واحد الدور مهم بزاف واحد التلاصق واحد لا كومونيكاسيون واحد لاديزيون سيلولير حيت لي سيلول الخلايا ديالنا تيهضروا ما بيناتهم عندهم واحد لا كومونيكاسيون وداك لا كومونيكاسيون باش كتكون تيلعبوا فيها هاد لا فيتامين دي وهاد لي كاروتينويد دور كبير باش كتعطي السينيال لا سيلول كتعطي السينيال لوطر سيلول كتقول لها صافي راه درنا اسي دو مولتيبليكاسيون صافي خصنا لو تيسو اللي خصنا نديرو راه درناه خصنا نوقفوا ملي ما كتكونش هاد لاديزيون سيلولير ومشكل في واحد لي جونكسيون تيكونوا ما بين لي سيلول بهاد لي كارونس اللي كيتسببوا لنا في هاد المشكل ديال لاديزيون سيلولير تما عاوتاني تيوقع المشكل وما تيوقفش التوالد. شكرا لك لاله مجده. اذا غادي نوقفوا هنا ولكن قبل ما نوقفوا هنايا اكيد حنا باقي ما كملناش الحلقه شنو اللي غادي نشوفوا في الحلقه الثانيه لاله مجده؟ غادي نحاولوا نشوفوا واحد لي بروموتور واحد العوامل ولا يعني العوامل المروجه لي بروموتور اللي تيعاونوا داك السرطان باش تيتكون ويسورغانيز وتيكبر وتيكون ورم. قبل ما ندوزو بيان سور الوقايه بالتغذيه والعلاج بالتغذيه ان شاء الله.